مرحبا أصدقائي. اليوم حابين نحكي عن الدادجة أو طيور الحب. في المرحلة هاي هي مرحلة تجهيز طبعا لبناء العشوش. احنا مع بداية شهر شباط ببلش التزاوج، ببلش طبعا التجهيز. طبعا كلنا بنلاحظ التحركات طبعا اللي بتدل على اقتراب موسم التزاوج، الحركة السريعة في العش، الاقتراب طبعا الأنثى من الذكر، التودد له. زي ما احنا شايفين طبعا الأنثى بتحاول أنها تحصل على كمية كافية من الغذاء طبعا لبناء جسمها، لتقوية جسمها، حتى تقدر طبعا تنتج عنقود البيض. بعد إنتاج عنقود البيض بتبدأ الأنثى بتجهيز العش، طبعا اللي احنا بنكون مجهزينه بالسابق زي ما احنا شايفين. بنحاول انه في خلال هذه الفترة ننوع في الأكل اللي بنستخدمه للطيور، وبنحاول انه نعطيهم طبعا أكل يكون صحي، يكون غني بالفيتامينات، غني بالكالسيوم لإنتاج البيض. طبعا خلال هاي الفترة ممنوع الاقتراب بشكل دائم بشكل مباشر من الطيور حتى تحصل على الأمان أو تشعر بالأمان الكافي خلال هذه الفترة. زي ما احنا شايفين كيف الطيور طبعا الأنثى عم تاكل، بتحاول تاكل خلال هاي الفترة مثل ما حكينا قبل شوي انها بتحاول تاكل بكمية اكبر، تحاول تبني جسمها اكتر، طبعا من اجل الحصول على الدفء، على الطاقة، من اجل انتاج عنقود البيض، من اجل طبعا تجهيز لفترة الحضانة. راح تقعد فترة طويلة طبعا بحضانة البيض. وبتمنى انه تتابعونا في فيديوهات ومواضيع اخرى. برجو منكم عمل لايك للصفحة، وانتظروني في موضوع اخر.